بصوا يا جماعه، الفيديو ده مهم قوي لاي ام عندها طفل لسه مولود وبتحاول ان هي تعلمه صح، عشان اللي حصل مع الطفل ياسين ده ما يحصلش مع اي حد تاني. الفيديو معلش طويل شويه، احفظوه عندكم على الموبايلات وشيروه عشان غيركم يستفيد منه. دي شويه قواعد عامه كده في التربيه الجنسيه للاطفال لازم كلنا نبقى عارفينها. الطفل وهو بيبي الام بس اللي تغير له. التغيير يبقى في باب مقفول حتى لو ما فيش حد موجود. ممنوع حضرتك تغيري قدام حد او في مكان مفتوح. لو الام مش موجوده الجده اللي تغير، اللي اكبر سنا فالاقل سنا، وهكذا. تمام. من سنه ونص تبتدي الام تعلم الطفل ازاي يشطف نفسه بنفسه، تعلمه. تمام. وتعلمه ازاي ينظف منطقه العوره، وتحاول بقدر الامكان ان هي تقلل ان هي تلمس منطقه العوره عنده بقدر الامكان. تمام. مرحله البوتي تريننج ضروري قوي انك انت تحطي البوتي في الحمام، اللي هي البتاع اللي بيعمل فيها دي في الحمام، ما تبقاش موجوده في الريسبشن او في الاوض، لا تبقى في مكان مقفول او على الاقل الباب مردود، بحيث ان هو يبقى يعرف ان في حاجه اسمها خصوصيه. الام بقى تبدا تقول عيب وغلط لما الطفل يبتدي يرفع هدومه كده لفوق، ده كده لازم تبدا تقول له كده غلط وعيب. ممنوع البوس في البق تماما. البوس يبقى في الخد من الاب والام وباقي الافراد، الناس المحيطه سواء جيران او اهل او كده، الراس او الايد. تمام. تمام. مفيش حاجه اسمها طفل يقعد على رجل حد، لو لازم يقعد يعني لو ضروري يبقى يقعد وظهره للهوا كده، ظهره كده للهوا، مش ظهره ليا. ما يبقاش قاعد ظهره ليا، لا ظهره للهوا. تمام. اول ما الطفل بقى يبدا يتكلم ويدرك، نفهمه ان من منطقه السره هنا لغايه منطقه الركبه دي محدش يقرب منها ابدا. الدكتور بس اللي يشوفها، ويشوفها لما تكون انت عيان ويكون بابا وماما معاك، وما ينفعش نشوفها عند حد. ولو حصل صدفه ان احنا شفناها يبقى بنغمض عينينا. تمام. نربي الطفل لو حد فكر يقرب عند المنطقه اللي احنا اتفقنا عليها اللي هي من هنا لهنا، تمام، يصرخ بصوت عالي ويقول له لا عيب عيب ما يصحش، ويصرخ بصوت عالي يسمع اللي حواليه. تمام. ما ينفعش لو حضرتك عندك بانيو تسيب ابنك او بنتك في الحمام من غير مايو، خصوصا لو انت داخل طالع على الحمام. تمام. بقدر الامكان نحاول ان احنا نفرق بينهم في المضاجع. تمام. لما يبقوا اتنين اخوات حتى لو نفس النوع من الصغر يتعودوا ان هم يناموا كل واحد على سرير. طب لو دي الحال والدنيا بايظه يبقى على الاقل كل واحد فيهم متغطى بغطا. تمام. وبالنسبه للاب والام يبتدوا يعودوا ابنهم من سن مثلا سنتين او 3 سنين على حسب ما يعقل الطفل او يقدر يتكلم، ان هو ينام لوحده، ما ينامش جنبيهم. النقطة الأهم، أي أب أو أم بيتعامل مع ابنه بمبدأ الطاعة العمياء، إن هو لازم أنا أسمع كلامك من غير ما أتناقش ولا من غير ما أتكلم ولا من غير أي حاجة من الحاجات دي كده، فثق تمام الثقة إنك أنت بتسلم ابنك للناس اللي زي